بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. موضوعي معاكم النهاردة مهم قوي. عايزاكم تفهموه كويس. آه، لأنه هيبقى من أساسيات نجاح المعين السمعي اللي ابنك حطه، سواء سماعة أو قوقعة. دلوقتي انت لازم تفهمي حاجة، ان ابنك قبل ما يسمع بالمعين السمعي هو ما يعرفش يعني ايه سمع. الموضوع ده مش مترجم عنده اصلا، مش عارف يعني ايه سمع، مش عارف يعني ايه صوت. هو مش عارف اي حاجه، الحاسه ديت هو مش مدركها. هو لو مولود كده او سواء ضعف السمع الشديد جدا او الاصم، هو مش عارف يعني ايه حاسه سمع اصلا. ده معناه ايه؟ معناه ان هو مجرد ما هيلبس المعين السمعي هو هيستغرب، ايه ده، في حاجه جديده دخلت حياته. انا عندي حسن، اول ما لبس السماعه واحنا في عياده الدكتور كنا بنعمل التجربه الاولى يعني. انا كنت واقفه في اخر الاوضه، وهو واقف جنب الدكتور في اول الاوضه، والدكتور ركب له السماعه. فانا بقول له حسن وبشاور له انه تعالى، فهو جاي لي، وهو جاي وقف في النص، بص حواليه كده، وبعد كده اتحرك تاني، فحس ان في الصوت ده طالع، بيبص على مصدر الصوت تحت. ف فحرك رجله تاني، سمع الصوت تاني، فضل يحرك رجله وهو واقف في مكانه ويدبها في الارض ويضحك. ليه؟ لان دي كانت اول مرة في حياته يسمع خطوة رجله في الارض. هو ما كانش عمره يسمع خطوة رجله في الارض، هو ماشي في الارض عادي، عمره ما يعرف ان الخطوة بتاعته ديت ليها صوت، لان هو مش فاهم اصلا يعني ايه صوت. فتخيلوا الموقف يعني. كان في منتهى السعادة وفضل واقف مكانه. احنا بقينا نتفرج عليه ونضحك، انا بقيت اعيط يعني، جوزي بقى يضحك وانا بقيت اعيط. يدب برجله في الارض عشان يقعد يسمع صوت رجله، ورايح جاي من عندي للدكتور ومن الدكتور لعندي، والدكتور ساوي براحته خالص لحد هو واقف لوحده. طب جودي لما سمعت اول مره صوت الديك جريت، جريت دخلت في حضني، خوف من صوت الديك. وهتقولي ايه ده؟ فبقول لها انت سامعه ايه؟ مش بتقولي مش عارفه. طب حاولي تقوليه، حاولي تقلديه لغايه لما حاولت ها تجيب الصوت. كانت اول مره في حياتها تسمع صوت الديك، جريت منه. ف اول مره للسمع دوت، دي بتبقى حاجه غريبه جدا للطفل. هو مش عارف يعني ايه سمع، ومش عارف يعني ايه صوت. انت بتتكلمي قصاده وهو ما يعرفش ان في صوت طالع منك، وهو اصلا مش مدرك ان في الدنيا ديت حاجه اسمها صوت. فهو كده اول ما لبس المعين السمعي بقى سامع بقى كل حاجه حواليه، بس في تشتت. هو سامع ده وسامع ده وسامع ده وسامع ده، بس مش عارف ده صوت ايه وده صوت ايه وده صوت ايه. طيب، هو كده سمع، دورك وقف لغايه هنا؟ لا، لازم تبداي تميزي له اللي هو سامعه دوت ايه، بس بشكل منفصل. بمعنى، ما ينفعش الطفل يبقى قاعد في اوضه وانت بتتكلمي وبابا بيتكلم واخواته بيتكلموا، التلفزيون شغال، راديو شغال، حد فاتح فيديو على موبايل، حد ما عرفش ايه. كده هو مش هيقدر يميز الصوت من التاني. ابنك لازم تخليه يميز صوت عن التاني بمفرده. ازاي؟ يعني تفتحي له التلفزيون وتسمعيه صوت التلفزيون، ده تلفزيون، وتعرفيه ان ده تلفزيون، ده صوت التلفزيون، وتخليه يركز معاكي ان ده صوت التلفزيون ويعرفه. طيب، صوت المية، تاخديه كده وتفتحي له الحنفية تسمعيه صوت المية، لازم يسمع كل حاجة لوحدها. اصوات الحيوانات، تكوني منزلاها عندك على الموبايل وتسمعيه صوت وتربطي له الصوت بالصورة.
الديك تجيبي له صورة الديك، الفيل تجيبي له صورة الفيل، الكلب تجيبي له صورة الكلب. بس الصوت يبقى لوحده، ما ينفعش اصوات كتيرة وتقولي ان الطفل هيقدر ان هو يستمع لكل الاصوات ديت ويفهمها ويبقى تمام. لا، صوت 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 صوت. ولازم ما تقلقيش لما الطفل يتخض من الصوت اللي يسمعه لأول مرة، لان هو مش مترجم الصوت ده ايه. لازم تحتويه وتطبطبي عليه وتهديه وتطمنيه وتعيدي له الصوت اللي هو سمعه تاني لو اتخض منه، وتعرفيه دوت صوت ايه وده صوت ايه وده صوت ايه. دي حاجات مهمة جدا جدا. تسمعيه صوت العصفورة، تسمعيه صوت الهوا، لازم الحاجات دي كلها يسمعها، بس تبقى بمفردة. تسمعيه صوتك وتعرفيه ان ده صوتك، وتسمعيه صوت باباه وتخليه يميز بين صوت باباه وصوت مامته. طب تبدأي بعد كده تختبريه في الأصوات دي ازاي؟ تقعديه بظهره، تخليه قاعد بظهره وانتي وراه، مثلا انتي وباباه، انتي تتكلمي يحاول يعرف ده صوت مين اللي اتكلم، بابا يتكلم يحاول يعرف ده صوت مين، اخوه يتكلم يحاول يعرف ده صوت مين. تشغلي له الحنفيه وتوقفيه يحاول يعرف ان ده صوت الميه، صوت ده صوت الطبق، ده صوت العصفوره، ده صوت كذا. ما تورديلوش صوره وتسمعيه صوت الكلب مثلا، صوت القطه. خليه يميز الاصوات. تمييز الاصوات ده من اهم التدريبات اللي ابنك يتدربها. دي بتجهزه لان هو يبدأ يتلقى الكلام، ويبدأ يتلقى نغمة كل كلمة. تمييز الأصوات ده تدريب من أهم التدريبات اللي لازم تعمليها مع ابنك في البيت. وكل صوت يسمعه لوحده. لما تبدأي ان هو لقيتيه خلاص بقى شاطر ومتمكن في ان هو عارف الصوت ده ايه وعارف الصوت ده ايه، حاولي بعد كده بقى تدمجي صوتين تتكلموا، يبدأ يميز الصوت ده عن الصوت دوت، يبدأ يميز الكلام ده عن الكلام ده. بس حاولي تميزي بين ان ابنك سامع وان ابنك مستمع. سامع دي هو اول ما لبس المعين السمعي بقى سامع وسامع كل حاجة. مستمع يعني يركز في الصوت، ولما تيجي تسأليه صوت ايه ده يقولك ده صوت كذا. اشتغلي على التمرين ده في البيت، ومش هيجي من اول مرة ولا من 2 ولا من 3 ولا من 10. لا، هتتعبي فيه شوية بس نتيجته هتبقى جميلة جدا جدا. ولما يبدأ يميز الأصوات معاكي هتبقي مبسوطة قوي. حاولوا تجربوا الموضوع دوت وقولوا لي نتائجكم. استناكم الفيديو اللي جاي.